حتى كان معي فلوس ومعي لها في بيتي وجيت ما عاد حصلت شيء، حتى الحزام ما حصلته، حتى الملابس حصلت فنينة في الطريق هناك ما شيء، لكن الله المعون يسر الله الحمد لله. إذا غمضت عين الولد عصفجت شلت ما معانا، ماذا الولد يدعينا يابا يجي حصل البنت قد طاحت على بلوخ والدم كذا من راسه. أنا كنت متوقع من نفس كل يوم يعني الرياح شوية خفيفة، بقيت بالكونتيرة هذه قلت لو أجيب الخشب هذه كبيرة بيشلها الريح وإحنا فيها، قلت أفضل إني أبقى في الكونتيرة هذه الصغيرة. أجا سبحان الله قدرة الله في كل شيء، أجا وشل الصغيرة وخلى الكبيرة الحمد لله. بعد أجا الرياح قوية، يعني ما جلست 10 دقائق الرياح القوية، يعني مساحة الأخضر واليابس قوية جدا، يعني بشكل غير متوقع. حتى الكامبات حق الكهرباء تقلعت، البلوك والجدران تقلبت، يعني قوية جدا. امتلح عبد الله تحت الخشب حصلناه. أجيت دخلت الكونتيرة هذه واشتدت الرياح، قلت للمرة خلاص شيل البنت ونخرج للكونتيرة الثانية. احنا ارتفعنا هكذا بنخرج والكونتيرة جت ارتفعت مع الرياح، جت لها فوقنا، حطيت انا فوق بلكة فوق راسي تعور شوية، والمرة في جهة والبنت فوق بلكة لما انفتح راسها من هنا. ضعفناها لمستشفى الطوارئ حق الجوف، قالوا ما بلنا نحولها للهيئة، معها نزيف داخلي بالراس. حولناها للهيئة، جلست لها ساعة 2 عصر وتوفت.